السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة أم عبد الله مع الأدوية النبوية. أختي الكريمة، أختي الحبيبة، أخواتي الأحباء الكرماء الأعزاء الأفاضل، كيف حالكم يا حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير وسعادة إن شاء الله، وكل السعادة وكل الخير كله في تقوى الله وطاعة الله. ولست أرى السعادة لجمع مال، ولكن التقي هو السعيد. أختي الحبيبة، أختي الكريمة، أخواتي الأحباء الكرماء الأعزاء الأفاضل، إن شاء الله النهاردة حبايبي هنتكلم عن فوائد الزعتر. الزعتر يا حبايبي مفيد جدا للمعدة والصدر ومطهر، مفيد جدا جدا للمعدة والصدر ومطهر. الزعتر يا حبايبي فيه مودة فعالة، فيه مودة فعالة فهي في الزيوت. هي في الزيوت. المودة الفعالة في الزعتر هي في الزيوت الطيارة. مواد طاردة للديدان، مواد طاردة لديدان المعدة. ومغلى الزعتر مفيد جدا في علاج السعال، ويقوي القلب والمعدة ويسكن ألمها. الزعتر وهو مطهر لجهاز التنفسي والهضمي، ويفيد في علاج الحصبة والسعال وانتفاخ الرئة بعد تحليته بالعسل النحل. الزعتر المستحلب من الزعتر البري مع القراص يعالج قرحة المعدة، كما أنه علاج يقوي الروماتيزم، قوي للروماتيزم. إذا دهن بزيت الزعتر يريح الأعصاب ويفيد في التهاب اللثة والفم. الزعتر يا حبايبي يعالج غالب السموم، يحلل الرياح والمغص، يحفظ البدن، وإن طبخ بالخل والكمون يسكن آلام الأسنان والحلق. الزعتر يحفظ المولود لحظة ولادته. الزعتر يحفظ المولود لحظة ولادته من البرد والرياح وبروز السرة، ويعالج الربو والسعال وعسر التنفس إذا طبخ مع التين، ويعالج سائر الأطعمة ودفع الضخم والعفونات المطلقة، ويرقق الدم ويذهب الطحال إذا نقع في الخل وشرب، وإذا غلي وحل بالعسل النحل أو سكر النبات. يعني الزعتر مفيد جدا جدا لأمراض كتير، واتكلمنا عن الزعتر باختصار، وهو موجود عند العطار ومش غالي كتير، يعني كيلو يكفيكي سنة أو نص كيلو، مش غالي ومفيد جدا لأمراض كتير. وإذا مرضت فهو يشفين، والشافي والله رب العالمين، وربنا يشفينا ويشفي مرضى المسلمين، آمين يا رب العالمين. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإذا عجبكم هذا المشهد يا حبايبي فلا تنسوا الاشتراك واللايك وتفعلوا زر الجرس ليصلكم منا كل جديد إن شاء الله بأمر الله سبحانه وتعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.